اهلا وسهلا، صباح الخير، صباح الخيرات. الحمد لله الحمد لله. اليوم جبت لك الفكرة وجبت لك معها حاجة اخرى، يعني غتربحي فكرة وتستافدي كذلك. يعني جبت لك شي داكشي اللي عجبك وفي نفس الوقت داكشي اللي غادي تستافدي منه. هذا قفطان وكيدار كذلك تلبسه. درت لي هذا الحرير هذا، بغيتي ديري تبطين غديري تبطين، بغيتي تخليه بحال هكا 3 pièces اللي هذا هو القميص وهذا هو القفطان الرسمي، وهذا كيجي غير plissé. بغيت نديرو pliات بحال هكا في الجناب راه كنديرو، ما بغيتش نديرو كنديرو على ورقة واحدة وندير فتحي هنا في الجناب وندير كذلك حتى الفتحي في القفطان، وهذا يبقى قفطان. هذا الموديل الاول. بغيتي الثاني غديري تبطين مثلا، كتبطني هذا كتهبطي بالخدمة ديالك حتى لتحت وكتخلي هاد la mousse للفوق، يعني دار قفطان او يدار كذلك تلبسه. بالنسبة للخياطه ديال هذا السيدي بدر، راه باش ما خدمتي، بغيت تخدمي بالحرير، بغيت تخدمي بالتعصاب، يعني تجمعي ما بين اللوينات راه غادي يطلع لك مخير، وكل واحد الشهوة اللي فين جاتو في الموديل اللي عجبو اللي ارتاح ليه. الثمن ديالو ما غاديش نقول لك 2500 درهم، علاش قلت لك غنجيب لك اليوم باش غتستافدي 1800 درهم، عرض محدود. هذا الخير كامل 1800 درهم. انا ملي كتبان لي الفكرة بصراحة ما كنفكرش في الكم، هادشي ما غاديش يكفى، ومأكد منه ما غاديش يكفى، حيت pièce جوج pièce جوج اللي ما خداش عاوتاني نقدر نصايب لها شي حاجة اخرى من غير هادشي. هذا الثمن كيف قلت لك راه 1800 درهم. هذا راه la mousseline lamé velvet، هذا كذلك قفطان broché اللي من البروكار يعني مدعون. هذا راه ساته حرير 3 متر في 3 متر في 3 متر، الثمن ديالهم 1800 درهم. بغيت تلبسي شي حاجة متميزة، شبعتي من العقيق، شبعتي من الحجر، شبعتي من الثليجه، ما بغيتيش المبره، هنا لمسه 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 في اللبسه اللي هي متميزة، والثمن ديالها ثمن زوين 1800 درهم. هذا عاوتاني broché، هذا broché soie، هذا خفيف، هذا تا هو كذلك خفيف، غا كيبان لك بحال هكذا خفيف رقيق زوين. الخدمة راه متقونه، الصقلي اللي في داخل هنا وخارج هنا يعني منسوج فيه، ما كاينش شي مرشوش ولا شي حاجة، ودار ال lamé. بالنسبة للثمن اختي اللي كتسمعي راه كندير لك احسن ثمن 1800 درهم، مع العلم هذا بوحديته 2500 درهم، في 300 درهم، في 400 درهم كم تساوي، خليتها في 1800 درهم وبصحتك وراحتك. بحال هذا تا هو كذلك كيبقى عروسه مخير. هذا بالنسبة les accessoires داكشي اللي عندي غنلبسو معايا، ما غاديش نحير فيه argenté doré. بغيت نخدمو quartier راه نخدمو quartier، بغيت نخدمو doré نخدمو doré، يعني عروسه ها فاش تبرزي، وبالثمن اللي هو ثمن زوين 1800 درهم من 2500 درهم. غير هذا كنقول لك 1800 درهم، ما حاسبش هذا ما حاسبش هذا، بصحتك وراحتك. خويا بدر شعلول عاوتاني كيفاش كنوريك، راه اللوينات راه قلت لك كنجيب لك فكرة، كنجيب لك فكرة، كنجيب لك شي حاجة اللي كتعشقي باغا تلبسي بوحدك، ما بغيتيش داكشي اللي مجلط. ها هو كنقول لك واحد الثمن اللي هو ثمن زوين. شتو ال garnage كيفاش خدمت انا على هذا، اللي بغيتي تغيري هذا راه ما مفروضش عليك، راه نقدروا نديروا الاخر، نقدروا نديروا البريك، نقدروا نديروا الموف، نقدروا نديروا ال rose، نقدروا نديروا ال vert زيتي، نقدروا نديروا ال vert potée، يعني كاع هاد اللوينات يمشيو معاه، وال beige doré كذلك. الثمن ديالو 1800 درهم. اللي ما خداش تسامحني وتعذرني، ارجو المعذره، هادشي ما كافيش وما كاينش. ها ناسي الله الله عليك ال doré، كتجي بحال هكا راه خفيفة اختي، راه ما بغيتش اش غنقول لك، واخا نبغيو او ما نبغيش ما نقدرش نوصف لك هادشي هذا، حيت شي حاجة اللي فوق الخيال ما كطيحش على البال. satin la soie حرير، mousseline lamé velvet، وال broché de soie اللي هو نازل ماشي بروكار مقنفر ولا شي حاجة. جوج كنوريكم ما كيتكمش ما والو، نفرك كلشي ونعصر كلشي. هاد 1800 درهم. انا جوج كنوريك عاوتاني، سقي لي عويناتك. هانا عندي بوحدي، شوف كنقولوا بالثقة في النفس، السوق هو اللي كيحكم، انا ماشي كنقول السوق، السوق دوري سولي على راسك عاد اجي عندي واش غتلقاي بحال هذا الخير هذا وهاد الاثمنه بجوج. كنعطيك شي حاجة برانيه سلعه الطاليان وباقل ثمن. هانا الثمن 1800 درهم. هانا عشاق الالوان الترابيه، كلشي داخل فيه البرونز وفيه الترابي وفيه الباج، واش غنقول لك، وفيه داكشي اللي ما صعيب نوصفوا لك. والثمن هاوتا هاوتا هاوتا، هاد الهمزة هادي ما عرفتش كيفاش غادي ندير لها علاش، ولكن بيني وبينكم انا عجبتني الفكرة. الثمن اما بالنسبة للثمن اللي جيت نشوف هذا خديه بوحديته 2500 درهم، و la soie كتعرفوا الثمن ديالو، و mousseline lamé تا هو كذلك كتعرف الثمن. داكشي مابقاتش فيه الغفلة وكلشي واضح وباين. انا كنجمع هاد الخير كامل وكنقول لك لبسي متميزة وتكيسي على راسك 1800 درهم. شوف عاوتاني اخو على بدر، راه كنوريك اخويا بدر على قفطان، تلفني هاد القفطان هذا، تلفني هاد القفطان هذا. شوف كيفاش داير عاوتاني، شوف تبارك الله كيفاش داير هاد ال lamé راه موسلين طيح. درت ليه هاد الغوج، يعني خديت هاد البوردو هذا، يعني خديت على هاد الورده هادي. الا ما بغيتيش هذا، اي هاد الشكالات اللي دازو كاملين نقدر نغير لك اللون. بغيتي ديري noir في noir اختي، ها هو ديري عاوتاني noir في noir. بغيتي ديري عاوتاني هذا في بلاصة هذا راه ديري. وبغيتي تلبسي هذا بوحديته ممكن، بغيتي تلبسي هذا بوحديته ممكن، بغيتي تستغل هاد la mousseline عاوتاني في شي حاجة اخرى، عطا الله ما يدار. غير قول لي انت شنو بغيتي ديري وانا نوجهك ونتعاون معاك. بالنسبة للثمن ها هو 1800 درهم بصحتك وراحتك.